وقطاع التعليم العالي بدت فيه الصورة بشكل تختلف بين مؤسسة وأخرى في غياب أي أرقام تؤكد مدى استجابة هيئة التعليم العالي لدعوة الإضراب. والصورة ننقلها من كليتي الآداب والعلوم بجامعة محمد الخامس بالرباط في روبورتاج مبارك الإبراهيمي وعلاء الدين الحميني. في جامعة محمد الخامس بالرباط اختلفت نسبة المضربين من الأساتذة في كلية الآداب كما في كلية العلوم. على سبيل المثال كان الإضراب نسبيا استنادا إلى شهادات الطلبة. في كلية الآداب شعبتان فقط تم تدريسهما الدراسة الإسلامية واللغة البرتغالية. مقرر غير أستاذ واحد، أستاذ ديال العقيدة بالنسبة للشعبة ديال الدراسات الإسلامية. البقية مضربون. Il n'y avait pas de grève, on a étudié normalement comme tous les jours. Je fais des études portugaises et on a étudié. في كلية العلوم الوضع مختلف، إذ أن عددا من الأساتذة حضروا للتدريس ورفضوا الإدلاء بأي تصريح للقناة. ما كانش الإضراب اليوم، لا بلوبار ديال الأساتذة قراونا غير شي وحدين. ان توكا لي كور ما كانوش، ولكن لي تي بي لي طرافو براتيك كانوا. قرينا موديل واحد هو موديل ديال الاناليز، حيت جينا كشهر في الاول، في الثاني صافي التلاميذ شافوا الاساتذه ما كاينينش خرجوا وصافي وحنا نخرجوا في الساعه الثانيه. لا يمكن إعطاء تقييم موضوعي لنسبة مشاركة أساتذة التعليم العالي في الإضراب الوطني الإنذاري الذي دعت إليه المركزية النقابية في غياب أرقام مضبوطة.